اللي يشوف الباب الآن ما يشوفوش سابقا. ده كده الشكل النهائي للباب اهو. يعني حاجة جميلة جدا وحاجة راقية جدا. انا اشوف اللون ده من افضل الالوان في دهانات الابواب الخشبية الحديثة. ابيض لؤلؤي لامع. حاجة جميلة جدا لو نلاحظ مع بعض كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دايما بنشوف اللون الأبيض في دهانات الأبواب الخشبية الداخلية، إذا كانت دهانات زيتية أو دهانات دوكو. المسمى العلمي للدوكو نيترو سيلولوز. ما تيجوا كده مع بعض نشوف لون جديد وحديث في دهانات الأبواب. اللون اللي هنطبقه على الباب ده لون أبيض لؤلؤي. تعالوا كده مع بعض نشوف الشرح عملي من البداية للنهاية. إن شاء الله الفيديو يكون فيه استفادة ليكم. مبدئيا كده بستخدم معجون خشب وبقفل اي ثقب موجود في الباب زي ما حضراتكم شايفين كده. احنا عملنا فيديو سابق على القناة، شرحنا فيديو كامل لخطوات تنفيذ المعجونة اللي بنشتغل بيها الان. هسيبها لك في صندوق الوصف. ده كده الشكل النهائي للباب. بترك المعجون تقريبا ساعة، وبعد الجفاف بستخدم صنفرة رقمها 150، وببدأ أصنفر الباب بجميع تفاصيله. اي تفاصيل في الباب او في قطعة الاساس اللي هتشتغل عليها بنصنفرها زي ما حضراتكم شايفين كده. بجيب حفر اللوتر الاول، وبعدين العالي من الباب بستخدم له دباب صنفرة. بعد مراحل المعجون والصنفرة بستخدم وعاء فاضي، وأيضا بستخدم سيلر أخشاب مع مذيب دهانات سريع. كل كيلو من السيلر بضيف له 3 كيلو من المذيب أو 4 كيلو. المسمى العلمي للسيلر سيلر نيترو. جميع الدهانات المستخدمة ليها أسماء مختلفة في بعض الدول. شاركنا في التعليقات باسم الخامة في دولتك. خلي الكل يستفاد من فيديو النهاردة. بالنسبة للسيلر في منه 3 أنواع: في سيلر عادي المستخدم بالفيديو، وفي سيلر بولو أسطر، وفي سيلر بولو ريسان. طبعا السيلر العادي بنقدر نشتغله بالرولة او بالفرشة او بقطعة قماش زي ما حضراتكم شايفين كده. بشتغله بطريقة عادية جدا. ممكن اشتغل بقطعة شاش او بقطعة قماش او حتى بمسدس الرش. هسيب لك في صندوق الوصف شرح كامل لخامة السيلر العادي. انا كده ببدأ ادهن طبقتين علشان استر المعجون فقط. انا ما بخدمش، لا انا بعزل المعجون فقط علشان اهيئ الباب لمراحل البليستر اللي هنشوفها مع بعض. بعد جفاف السيلر بستخدم سيلر بوليستر. المسمى العلمي للبوليستر سيلر بولي أستر. هسيب لك فيديو كامل في شاشة النهاية او في صندوق الوصف بيشرح خامة البولي أستر. بيتكون من معجل ومصلب. المعجل بنضيفه كامل على البليستر مرة واحدة، اما المصلب بنضيفه بحرص على الكمية المستخدمة لانه بيساعد على تصلب الدهان. بالتالي كل كيلو بنستخدمه مخفف بنضيف له 2% من المصلب، او كل 3 كيلو مخفف بنضيف له غطيتين من المصلب زي اللي حضراتكم شايفينه ده. تمام كده. طيب البوليستر متوفر في مصر وبعض الدول. بديل البوليستر او البولو استر، يعني لو مش متوفر عندي بولو استر، ايه البديل له؟ البديل له السيلر بولو ريسان. تخفيف البولو استر او البولو ريسان بستخدم له مذيب دهانات سريع الجفاف او تنر الحار. تمام كده. اي دهانات سريعة الجفاف بندهنها باستخدام مسدس الدهانات، وبندهن 3 طبقات او 4 طبقات زي ما حضراتكم شايفين كده. احنا عملنا فيديو كامل عن خطوات استخدام المسدس، هسيبهولك في صندوق الوصف. يفضل بين كل طبقة والتانية تنتظر دقائق وبعدين تدهن الطبقة التانية عكس الطبقة الأولى. ده كده الشكل النهائي للباب بعد جفاف البولو أستر. بترك الباب تقريبا 24 ساعة، وبعد الجفاف بستخدم صنفرة رقمها 320 وببدأ أصنفر الباب بجميع تفاصيله. بصنفر حفر اللوتر الأول وبعدين العالي من الباب. ببدأ أضغط عليه. كل ما بضغط على التصفية بيكون أفضل معايا، بيبدأ يوبر معايا زي ما حضراتكم شايفين كده.
مهم في تصفية البليستر ان انا اطفي اللمعة اللي موجودة في الباب. تمام كده. بعد مراحل التصفية بستخدم وعاء فاضي، وبستخدم هنا فيلر او اساس دوكو، المسمى العلمي له نيترو سيلولوز، اساس نيترو سيلولوز. طريقة التخفيف باستخدام المذيب، ده كده مذيب دهانات سريع او تنر حار. طريقة التخفيف بنسبة من 1:1، كل كيلو مستخدم بستخدم له كيلو من التنر. ده كده الشكل النهائي اهو للباب، طفيت اللمعة اللي موجودة في الباب. طيب النيتروسيلولوز او اساس دوكو بستخدم له مسدس الدهانات. فايدة الفيلر هنا او الاساس ان هو بيبدأ يكشف لي اي تفاصيل في الباب. برش طبقتين من اللون الابيض لان انا هعمل لون ابيض لؤلؤي، فالتأسيس لازم يكون قريب جدا من لون التشطيب. كده انا رشيت اول طبقة وببدأ اعكس وارش الطبقة التانية زي ما حضراتكم شايفين كده. لو نلاحظ مع بعض هنا الفيلر او الاساس كشف لي تفاصيل، التفاصيل دي ما بتظهرش معانا غير لو رشينا الاساس. تمام كده. في الخطوة دي بستخدم معجون دوكو، المسمى العلمي له معجون نيترو سيلولوز. بعد جفاف المعجون تقريبا بساعتين بستخدم صنفرة رقمها 320، نفس الصنفرة المستخدمة في تصفية البليستر، وببدأ أضغط على المعجونة علشان أسويها مع الباب بالكامل. في الخطوة دي هستخدم نفس الفيلر المستخدم سابقا، وهستخدم عليه هنا دوكو تشطيب، وأبدأ أمزجهم مع بعض بنسبة 1 كيلو أساس أو 1 كيلو فيلر مضاف له ربع كيلو من التشطيب، وببدأ أمزجهم مع بعض. طريقة التخفيف باستخدام المذيب السريع، وببدأ أمزجهم مع بعض، وببدأ أرش باستخدام المسدس، برش طبقتين أو 3 طبقات. فايدة الفيلر مع الدوكو التشطيب ان هو بيبدأ يديني ملمس ناعم جدا. يعني انا ممكن ارش الفيلر لوحده وبعد كده ارش التشطيب، لا انا هنا فضلت ان انا استخدم الاساس مع التشطيب علشان امزجهم مع بعض، وابدأ انعم الباب بس تنعيمة بسيطة جدا، وابدأ ارش الدوكو التشطيب علشان اهيئ الباب لمراحل التشطيب اللي هنشوفها مع بعض. ده كده الشكل النهائي للباب اهو. بترك الباب تقريبا ساعة، وبعد جفاف الفيلر مع الدوكو التشطيب بستخدم صنفرة رقمها 1200، وببدأ أنعم الباب بالكامل، وبستخدم هنا الدوكو تشطيب نيتروسيلولوز دوكو، وبرش طبقتين أو 3 طبقات بحيث إن أنا أستر الباب بالكامل باللون الأبيض. بعد جفاف الدوكو بستخدم صنفرة رقمها 1200، وببدأ أنعم الباب بالكامل علشان نبدأ في مراحل التشطيب ونشوف هنرش الأبيض اللؤلؤي ازاي. ده كده أبيض لؤلؤي دوكو نيتروسيلولوز. طريقة التخفيف باستخدام المذيب السريع، بضيف على كل 1 كيلو 4 كيلو من التنر. تمام. الابيض اللؤلؤي ما بيسترش الباب معايا، لا هو مجرد ان انا برشه على الباب ان هو بيعمل لي الصدفة او بيعمل لي تأثير على الباب. ده اللي هنشوفه مع بعض. قبل مراحل رش الابيض اللؤلؤي انك تستر الباب بالكامل، ما تعتمدش اعتماد كلي على الابيض اللؤلؤي ان هو هيستر اي تفاصيل او اي تجاريح معاك في الباب او في قطعة الاساس، لا. بتغطي الباب بالكامل باللون الابيض الاساس وبالدوكو التشطيب، وبعد كده تبدأ ترش اللون الابيض اللؤلؤي براحتك. هتكون الباب ساطر معاك باللون الابيض، بالتالي اللون الابيض اللؤلؤي الشفاف هيكون شكله جميل جدا على الباب، ما تعتمدش عليه. تمام كده. طيب انا عايز اثبت اللون الابيض وعايز في نفس الوقت اللون ما يصفرش معايا على المدى الطويل، فانا في الخطوة دي هستخدم ورنيش فرن 100%، وهستخدم معاه تنر فرن 30%، وهستخدم معاهم المصلب بنسبة 50%. ده كده المصلب. ببدأ اشاور لك كده ان انا باخد نص العبوة،
نص العبوة من المصلب ببدأ امزجهم مع بعض. تمام. لو هنقول مع بعض كده بالنسب: 100% ورنيش، 30% من التنر، و50% من المصلب. طبعا الورنيش فرن، والتنر فرن ايضا، والمصلب فرن. ده كده فيرني لاكر. طبعا الورنيش له اسماء مختلفة في بعض الدول زي ما وضحت لكم. اللي يقدر يفيدنا بالنسبة للخامات يكتب لنا في التعليقات، خلي الكل يستفاد من فيديو النهاردة. طيب انا عايز اظهر جمال الابيض اللؤلؤي، فانا هنا استخدمت نسبة بسيطة جدا من الصدف اللون لؤلؤي ايضا، وبدأت امزجهم مع الورنيش. وقبل الرش بدأت اصفيهم علشان ما يكونش فيهم شوائب. تمام كده. واستخدمت في الخطوة دي مسدس الدهانات، وببدأ أرش طبقة، وببدأ أعكس وأرش الطبقة التانية والطبقة التالتة. لو نشوف مع بعض كده هنلاقي إن أنا مريح بابين مع بعض. يفضل إن أنت ما تضغطش بالورنيش مرة واحدة، لأ. لو عندك مجموعة شغل ريحهم مع بعض. مفيش مجموعة شغل، ابدأ بين كل وجه والتاني، انتظر دقيقتين وبعد كده رش الطبقة التانية. طيب بقى يا عم كفاية رش، خلينا نشوف بقى الباب وجماله. بسم الله ما شاء الله. اللي يشوف الباب الآن ما يشوفوش سابقا. ده كده الشكل النهائي للباب اهو. يعني حاجة جميلة جدا وحاجة راقية جدا. انا اشوف اللون ده من افضل الالوان في دهانات الابواب الخشبية الحديثة. ابيض لؤلؤي لامع، حاجة جميلة جدا. لو نلاحظ مع بعض كده التأثير اللي موجود في السقف نفس التأثير او نفس الديكور اللي موجود في الباب. يعني احنا عملنا تنسيق الالوان، وايضا عملنا تنسيق الفحر اللوتر. لو نلاحظ مع بعض هي كده التأثير اللي في السقف ظاهر معانا على الباب. اتمنى اكون افدتك من خلال فيديو النهاردة. دعوتكم لينا بالتوفيق، اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والاخرة. ما تنساش تسجل اعجابك بالفيديو، وتشترك معنا في القناة لو اول مرة بتشوفنا، واعمل شير علشان غيرك يستفاد من فيديو النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.